السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع جديد جوه الليبيد ميتابوليزم، فوسفوليبيد ميتابوليزم. يعني ايه فوسفوليبيدز؟ يعني الليبيدز اللي فيها فوسفيت او اللي فيها فوسفوريك جروب. الليبيد اللي فيها فوسفيت او اللي فيها فوسفوريك جروب مهمة جدا جدا لجسمنا، لان كل البيولوجيكال ممبرينز فيها فوسفوليبيدز. بيولوجيكال ممبرينز دي يعني سيل ممبرين، يعني نيوكلير ممبرين، يعني ميتوكوندريال ممبرين، يعني اي ممبرين، يعني بلاد برين بارير، يعني جلوميرولار ممبرين. اي حاجه مهمه في جسم حضرتك هيبقى فيها فوسفوليبيد، وبالتالي فوسفوليبيد اوف ماركت امبورتنس. انا كنت قلت في الدايجيشن والابزوربشن ان انا من كتر حبي للفوسفوليبيد بمتصها، سواء عملت لها دايجيشن او ما عملتلهاش دايجيشن، عملت لها بارشال دايجيشن، عملت لها اي نوع من انواع الدايجيشن في اي مرحله عامله ابزوربشن. الفوسفوليبيدز موجوده في معظم الاكل، اي حاجه فيها ممبرين هيبقى فيها فوسفوليبيد، بس في حاجات فيها هاي كونتنت اوف فوسفوليبيد زي البرين، زي الليفر، زي الإلياك. بغض النظر عن ده، المفروض كل بادي سيل تصنع الفوسفوليبيدز اللي محتاجاها في البيولوجيكال ممبرين بتاعتها، وبالتالي each body cell can synthesize its own requirements of phospholipids. بالتالي sources of phospholipid exogenous هي موجودة في معظم الأكل، بس الهايست سورس موجودة في الليفر، في البرين، في الإيجياك. Endogenously each body cell can synthesize its own requirements of phospholipids. إيه الفوسفوليبيدز؟ نوعين، يا اما جليسروفوسفوليبيد يا اما سفينجوفوسفوليبيدز. الجليسروفوسفوليبيدز يعني الالكحول اللي فيها جليسرول، والسفينجوفوسفوليبيدز معناها الالكحول اللي فيها هو اللونج الكحول سفينجوسين. الجليسروفوسفوليبيدز عباره عن باك-بون اوف جليسرول. كربون 1 بيبقى فيها فاتي اسيد، غالبا بيبقى saturated fatty acid. كربون 2 بيبقى فيها فاتي اسيد، غالبا unsaturated fatty acid. كربون 3 بيبقى فيها فوسفوريك جروب ولازقه فيها النيتروجينوس بيز. يبقى جليسروفوسفوليبيدز عباره عن فوسفوليبيدز containing the glycerol alcohol. تركيبها عباره عن backbone of glycerol. كربون 1 بيبقى فيها saturated fatty acid، كربون 2 unsaturated fatty acid، كربون 3 فوسفوريك جروب ومعاها بيز. انواع الجليسروفوسفوليبيدز في ليسيثين. الليسيثين ده بيبقى فوسفاتيدايل. طبعا الانواع دي بتختلف على حسب نوع البيز، يعني لو البيز دي كولين هيبقى ده اسمه ليسيثين. يعني ايه ليسيثين؟ ليسيثين يعني فوسفاتيدايل كولين، يعني البيز اللي فيه عباره عن كولين بيز. في النوع الثاني اللي هو السيفالينز. السيفالينز ثلاثه اللي هم فوسفاتيدايل ايثانولامين، فوسفاتيدايل سيرين، وفوسفاتيدايل اينوزيتون. يعني ده البيز بتاعته اسمها ايثانولامين، ده البيز بتاعته اسمها سيرين، وده البيز بتاعته اسمها اينوزيتون. ثالث نوع هو الكارديولايبين، والكارديولايبين هو عباره عن اثنين من دول في بعض ما فيهمش البيز. يعني انا لو شلت البيز ده كده هيبقى اسمه داي اوسايل جليسرول فوسفات، او ليه اسم تاني اسمه فوسفاتيديك اسيد. ده بيعتبر الفاذر اوف اول جليسروفوسفوليبيدز، يعني اللي هو الجليسرول وماسك فيه الاثنين فاتي اسيد والفوسفوريك جروب، ده اسمه فوسفاتيديك اسيد او داي اوسايل جليسرول فوسفات. يبقى الداي اسايل جليسروفوسفات او الفوسفاتيديك اسيد ده الفاذر اوف اول جليسروفوسفوليبيد. لو انا مسكت اثنين من الفوسفاتيديك اسيد دول في بعض بيديني الكارديو لايبين، وفي الاخر عندي البلازميد. يبقى ايه هما الجليسروفوسفوليبيدز؟ الجليسروفوسفوليبيدز دول الفوسفوليبيدز اللي containing جليسرول الكحول، بيبقى فيهم باك بون اوف جليسرول. كربون 1 saturated fatty acid، كربون 2 unsaturated fatty acid، كربون 3 فوسفوريك جروب جنبها البيز. لو انا ما عنديش البيز ده هيبقى اسمه داي اوسايل جليسرول فوسفات او الفوسفاتيديك اسيد، وده الفاذر اوف اول اذر جليسروفوسفوليبيدز. انواع الجليسروفوسفوليبيدز according to the type of base. لو البيز دي كولين هسميه فوسفاتيدايل كولين، وده اسمه تاني ليسيثين. البيز دي ممكن تكون حاجه من ثلاثه، ايثانولامين او سيرين او اينوزيتول. والفوسفاتيدايل ايثانولامين وسيرين واينوزيتول الثلاثه دول بسميهم سيفالينز. بعد كده عندي الكارديولايبين اللي هو عباره عن اثنين فوسفاتيديك اسيد interconnected by another molecule of glycerol. يعني انا بحط ده كده وجنبيه واحد تاني وبربطهم بجليسرول الكحول، يبقى في اسمه كارديولايبين. وبعدين عندي البلازميد. دول الجليسروفوسفوليبيدز اللي هم containing glycerol alcohol. لكن لو الالكحول اللي عندي هو اللونج الكحول سفينجوزين هنا هسميه سفينجوفوسفوليبيدز. سفينجوفوسفوليبيدز هو واحد بس اللي هو سفينجومايلين، بس في other lipids اسمها سفينجوليبيدز.
سفنجوليبيدز يعني الالكحول اللي فيها سفنجوزين، سوري الليبيدز اللي فيها الكحول سفنجوزين بس ما فيهاش فوسفات. اللي فيها الالكحول سفنجوزين وفي فوسفات هو واحد بس اللي هو سفنجومايلين. فلما اقول لك مين هو سفنجوفوسفوليبيد هو سفنجومايلين اونلي. لكن في سفنجوليبيدز ثانيه غير السفنجومايلين فيها سفنجوزين الكحول بس ما فيهاش فوسفات. تركيب السفنجومايلين عباره عن ايه؟ الباك بون بتاعته هتبقى سفنجوزين الكحول. سفنجوزين الكحول ده فيري لونج الكحول. لو تشوف كده هنا CH2OH، هنا CH2NHR، بعد كده CH2OH، بعد كده CH دبل بوند CH2 all by 12 وبعدين CH3. ده كله سفنجوزين الكحول. يعني لما تيجي تشوفوا كام كربونه دول 13 14 15 16 17 18 كربون. تاني كان 3 كربونات. باجي هنا بقى على السفنجوزين بحط على كربون 2 اور ده اللي هو الفاتي اسيد عشان يبقى ليبيد، يعني هحط على كربون 2 فاتي اسيد. كده لما هحط على السفنجوزين هو سفنجوزين وحطيت عليه فاتي اسيد في كربون 2 كده بقى اسمه سيراميد. السيراميد ده الفاذر اوف اول سفنجوليبيدز. يعني السيراميد ده اللي هو السفنجوزين الكحول اللي ماسك في كربون 2 بتاعته فاتي اسيد، ده اللي هيديني كل السفنجوليبيدز الثانيه سواء كان سفنجوفوسفو بقى او مش سفنجوفوسفو. عشان تصنع اي سفنجوليبيدز لازم الاول تجيب لي السيراميد. السيراميد ده اللي هو السفنجوزين ماسك في كربون 2 بتاعته فاتي اسيد. بعد كده بقى لو انا عايزه احوله الى الاونلي سفنجوفوسفوليبيد اللي هو السفنجومايلين، هاجي على كربون 1 دي احط الفوسفات عشان يبقى سفنجوفوسفو، واروح حاطط عليه كولين بيز اللي هي زي اللي موجوده في الفوسفاتيدايل كولين او الليست. يبقى تاني وهقول بقيه السفنجوليبيدز وانا بصنعها. يبقى تاني يعني ايه فوسفوليبيدز؟ يعني الليبيدز اللي فيها فوسفات. عندي بجيبها منين؟ بتتصنع اندوجينوس. جسمي each body cell can synthesize its own requirements of phospholipid. اللي احنا قلنا الفوسفوليبيدز دي هي اللي عامله الفوسفوليبيد باي لاير اوف all biological membranes. غير كده هي اكسوجينوس اللي بتبقى موجوده في معظم الاكل بس بهاي كونتنت موجوده في البرين في الليفر وفي الايد يوك. بعد كده ايه هم انواعهم according to the type of alcohol. لو انا عندي الالكحول ده جليسرول اسمها جليسروفوسفوليبيد، لو الالكحول ده سفنجوزين يبقى اسمها سفنجوفوسفوليبيد. الجليسروفوسفوليبيدز عباره عن backbone of glycerol carbon 1 saturated fatty acid carbon 2 unsaturated fatty acid carbon 3 phosphoric group ومعاها base. According to the type of base الليستين هو الفوسفاتيدايل كولين. السيفالينز 3 انواع: فوسفاتيدايل ايثانولامين وفوسفاتيدايل سيرين وفوسفاتيدايل اينوستول. بعد كده عندي كارديولايبيد وعندي بلازمينج. الناحيه الثانيه السفنجوفوسفوليبيدز قلنا هو واحد بس اللي هو السفنجومايلين باك بون اوف سفنجوزين الكحول وكربون 2 فيها الفاتي اسيد كده هيبقى اسمه سيراميد، وبعدين هركب عليه كربون 1 كمان هحط عليها فوسفين وكولين بيز هيبقى ده سفنجومايلين. لو جينا نقول ايه هي الفانكشنز اوف فوسفوليبيدز، اول حاجه فوسفوليبيد باي لاير اوف اول بيولوجيكال ميمبرينز. اثنين في اللايبوبروتين، احنا قلنا في اللايبوبروتينز كل اللايبوبروتينز فيها فوسفوليبيدز، يبقى في اللايبوبروتين ميتابوليزم اوف اللايبوبروتين ترانسبورت. الحاجه الثالثه البايل علشان يشتغل محتاج فوسفوليبيدز فهو مهم في البايل. الحاجه الرابعه تعالى بقى الليسيثين ده في نوع منه اسمه داي بالميتويل ليسيثين. داي بالميتويل يعني 2 بالميتيك اسيد، يعني الاثنين فاتي اسيدز دول عباره عن بالميتيك اسيد. الداي بالميتويل ليسيثين ده هو السيرفاكتنت المهمه جوه المونولير في الالفيولاي عشان بروتكت اللنج وبتعمل ايزي انلايجن اند اكزاليشن في الاكسبانشن والاكسبيريشن من الالفيولاي. يبقى احنا قلنا اول حاجه ان الفوسفوليبيدز دي مهمه في الفوسفوليبيد باي لاير اوف اول بيولوجيكال ميمبرينز. الحاجه الثانيه انها مهمه في اللايبوبروتين ترانسبورت. الحاجه الثالثه ان هي مهمه في البايل علشان تعمل ليبيد دايجيشن. الحاجه الرابعه ان انا عندي نوع من الليسيثين معين اسمه داي بالميتويل ليسيثين، ده هو السيرفاكتنت اللي هو عامل لي مونولاير لايننج للالفيولاي علشان يعمل ايزي انلايجن اند اكسليشن. بعد كده عندي الفوسفاتيدايل اينوزيتول ده اللي هو نوع من السيفالينز، ده بيشتغل كسكند ماسنجر فور هرمونز. ده ان شاء الله انا هقوله بالتفصيل لما ابدا في الهرمونز ان شاء الله بعد ما نخلص الليبيد. فالفوسفاتيدايل اينوزيتول ده سكند ماسنجر. بعد كده الكارديولايبين من الاسم موجود في الكاردياك ماسل. موجود فين؟ موجود في الميتوكوندريال ممبرين بهاي كونسنتريشن في الميتوكوندريال ممبرين اوف كاردياك ماسل فايبر. بعد كده عندي السفنجومايلين من اسمه موجود في المايلين شيز اراوند نيرفز، هو مهم في الستراكشر اوف نيرفس تيشو. يبقى تاني هي الفانكشنز اوف فوسفوليبيدز مهمه جدا، مهمه في الفوسفوليبيد باي لاير اوف اول بيولوجيكال ميمبرينز، مهمه في اللايبوبروتين كونستراكشن،
مهمه في البايل عشان تهلب الليبيد دايجيشن، مهمه الفوسفاتيدايل كولين ده في منه نوع اسمه دايبانويتايل لاسيثين، وده بيشتغل كسرفاكتنت مونولاير لايننج للالفيولاي عشان هيلب الالفيولاي during inhalation and exhalation. بعد كده عندي النوع من السفنز اللي هو الفوسفاتيدايل اينوزيتول بيشتغل كسكند ماسنجر فور هرمونز. بعد كده عندي الكارديولايبين من اسمه موجود في الكاردياك ماسل فايبر فين موجود في high concentration in the mitochondrial membrane of cardiac muscle fiber. بعد كده عندي النوع بتاع السفينجوليبيدز الوحيد الفوسفول هو السفينجوفوسفوليبيد الوحيد اللي هو سفينجومايلين من اسمه موجود في المايلين شيث، فهو مهم في الستراكشر اوف نيرفس تيشو. ده معناه ان الفوسفوليبيدز مهمه جدا. نبدا الاول بقى بالسينثيز اوف جليسروفوسفوليبيدز اللي احنا خدناه تقريبا كومبليت لما كنا بنعمل لايبوجينيسيس. فلو حضرتك مش مذاكره او ما رجعتوش استاذن حضرتك ترجع للفيديو بتاع اللايبوجينيسيس وتصنيع الترايجليسرايدز، هيساعد حضرتك جدا في النقطه دي وتعالوا نقولها سوا. نتكلم عن السينثيز اوف جليسروفوسفوليبيدز. دي احنا اتكلمنا عليها زي ما قلت في السينثيز اوف ترايجليسرايدز. الاول انا عايزه اجيب الاكتيف فورم اوف جليسرول، والاكتيف فورم اوف جليسرول هو الجليسرول 3 فوسفيت. عندي طريقتين اجيب بيهم الجليسرول 3 فوسفيت، يا اما اجيبه من الجليسرول بانزيم اسمه جليسرول كاينيز، والانزيم ده مش موجود غير في الليفر اند كيدني، يا اما اجيبه بطريقه موجوده في كل التيشوز. زي ما احنا اتفقنا ان كل سيل عايزه تصنع الفوسفوليبيدز اللي هي محتاجاها، فهي ممكن تجيبه من الداي هيدروكسي اسيتون فوسفيت، وده انترميديت في الجلايكوليسيس فسهل ان انا اجيبه عن طريق انزيم ريفرسبل هو الجليسرول 3 فوسفيت دي هيدروجينيز بتاع الجليسروفوسفيت شاطر. وبالطريقه دي هحول الداي هيدروكسي اسيتون فوسفيت الى جليسرول 3 فوسفيت اللي هو الاكتيف فورم اوف جليسرول. يبقى اول نقطه ان انا عايزه اجيب الجليسرول في الاكتيف فورم، والاكتيف فورم اوف جليسرول هو الجليسرول 3 فوسفيت. اجيبه بطريقتين، يا اما دايركتلي من الجليسرول عن طريق الجليسرول كاينيز الدبلوفوسفيت ده، بس مشكله الجليسرول كاينيز انه موجود في الليفر اند كيدني اونلي. غير كده في انزيم موجود في كل التيشوز عن طريق انترميديت موجود في كل التيشوز. الانترميديت الموجود في كل التيشو ده انترميديت بتاع الجلايكوليسيس اللي هو الداي هيدروكسي اسيتون فوسفيت، والانزيم الموجود في كل التيشوز هو الجليسرول 3 فوسفيت دي هيدروجينيز، هيضيف له هيدروجين هيحوله الى جليسرول 3 فوسفيت. بعد كده هات لي الاثنين فاتي اسيدز في الاكتيف فورم، واتفقنا ان الاكتيف فورم اوف فاتي اسيد هو الاسايل كو اي، فحول الفاتي اسيد الى اسايل كو اي بالاسايل كو اي سنستيز وهخسر 2 اي تي. اول فاتي اسيد هضيفه بالاسايل ترانسفريز، اجيبه على الطبق بتاع الكو اي الاسايل كو اي واخليه يسيب الكوانزيم اي اس اتش بالاسايل ترانسفريز، ركبت الفاتي اسيد على الجليسرول 3 فوسفيت بقى مونو اسايل جليسرول 3 فوسفيت. بعد كده ركبت الفاتي اسيد تاني خليته يسيب الطبق بتاع الكوانزيم اي اس اتش برضه بالاسايل ترانسفريز بقى داي اسايل جليسرول 3 فوسفيت. هنا بقى الداي اسايل جليسرول 3 فوسفيت اللي احنا اتفقنا ان هو ليه اسم تاني اللي هو فوسفاتيديك اسيد، اللي احنا اتفقنا ان هو ده الفاذر اوف اول جليسروفوسفوليبيدز. هنا عندي حل من اثنين، انا عايزه اضيف البيزس. الاكتيف فورم بيبقى ماسك في سي دي بي، يبقى انا عندي حل اسيبه كده زي ما هو واجيب له البيزس في الاكتيف فورم اوف بيز اللي هو سي دي بي البيز دي. يعني فرضنا ان انت حضرتك عايز تصنع لاسيسن، هات لي كولين بيز في صوره سي دي بي كولين وركبه، او عايز تصنع سيرين مثلا فوسفاتيدايل سيرين نوع من السيفلين، هات لي السيرين في سي دي بي، او العكس خلي الفوسفاتيديك اسيد ده هو اللي يمسك في سي دي بي، فيبقى ايه؟ حطي لي هنا سي دي بي فيبقى اسمها داي اسايل جليسرول سي دي بي او سي دي بي داي اسايل جليسرول، لان ده داي اسايل جليسرول وهيبقى ماسك هنا في سي دي بي. وهات لي البيز بس من غير سي دي بي، يعني واحده فيهم تبقى ماسكه في السي دي بي، واحده فيهم تبقى متشاله على طبق السي دي بي. ايه السي دي بي ده؟ سايتيدين داي فوسفات. وزي ما كنا بنقول كده ان الجلوكوز الاكتيف فورم بتاعه هو اليو دي بي جلوكوز، هنا الاكتيف فورم هيبقى سي دي بي حاجه فيهم، يا اما سي دي بي داي اسايل جليسرول يا اما سي دي بي البيز وبعدين ركبهم مع بعض. الاسهل طبعا ان انت تحفظها بان انت جايب البيز بالسي دي بي، بس عشان تبقى اكون فرانك معاك الكومن ان انا الداي اسايل جليسرول هو اللي يبقى ماسك بالسي دي بي مش البيز، بس الطريقتين ينفعوا في الاخر خلاص تركبهم مع بعض. وطبعا بشيل الطبق بتاع السي دي بي واصنع اي نوع من انواع الجليسروفوسفوليبيدز. كده خلصنا الجليسروفوسفوليبيد سينثيز، ننقل على الديجريديشن بتاعها. هكسرها ازاي؟ الانزيمز اللي هتكسر الجليسروفوسفوليبيدز بسميها فوسفولايبيزز، لان معظم الفوسفوليبيدز زي ما اتفقنا هي الجليسروفوسفوليبيدز، اللي مش جليسروفوسفوليبيد واحد بس اللي هو سفينجومايلين، فمعظم الفوسفوليبيدز هي جليسروفوسفوليبيد. الانزيم اللي هيكسر الجليسروفوسفوليبيد اسمه فوسفولايبيز، وعندي كذا نوع من الفوسفولايبيزز وانا اتكلمت عنهم في الدايجيشن اوف ليبيدز. عندي فوسفولايبيز A1 هيكسر اول بوند دي،
فوسفولايبيز A2 هيكسر البوند دي، فوسفولايبيز C هيكسر البوند اللي بين الجليسرولفوسفيت جروب، وفوسفولايبيز D هيكسر البوند اللي بين الفوسفيت جروب والبيز. تفتكروا مين اهم واحد؟ اكيد الفوسفولايبيز A2، لان البوزيشن ده هو اللي غالبا ماسك في بولي انساتوريتد فاتي اسيد اللي هو اسينشال فاتي اسيد اللي انا محتاجه بكميات كبيره في جسمي. فده اللي هيبقى انا محتاجه اكتر حاجه اللي هو الفوسفولايبيز A2، هو ده اللي كان الموست امبورتنت في الدايجيشن بتاعي. كده احنا خلصنا جليسروفوسفوليبيدز انواع وتصنيع وتكسير. ندخل على سفنجوفوسفوليبيدز تصنيعها ازاي. خلصنا جليسروفوسفوليبيدز، هتكلم عن السفنجوليبيدز سواء كانت سفنجوفوسفوليبيد اللي هو الوحيد، سفنجومايلين او الباقي. عشان اصنع سفنجوليبيدز اتفقنا ان الفاذر بتاع كل السفنجوليبيدز هو السيراميد، فانا عايزه اصنع السيراميد، والسيراميد ده عباره عن سفنجوزين الكحول ماسك في البوزيشن 2 بتاعه فاتي اسيد. صنعهم ازاي؟ انا عايز بالميتويل كو اي وسيرين امينو اسيد. ايه ده؟ بالميتويل كو اي ده الاكتيف فورم اوف بالميتيك اسيد، واحنا اتفقنا ان الدينوفو سينثيسيس بتاعنا احنا تصنيع الفاتي اسيد عندنا في جسمنا بيصنع بالميتيك اسيد، فسهل ان انا اجيب البالميتيك اسيد واحوله للاكتيف فورم بتاعه اللي هو البالميتويل كو اي عن طريق الاسايل كو اي سينثيز واخسر 2 اي تي بي. سهل. يبقى البالميتويل كو اي ده الاكتيف فورم اوف بالميتيك اسيد. كويس. التاني ده ايه؟ ده سيرين امينو اسيد، وده نون اسينشال امينو اسيد، يعني انا ممكن اصنعه في جسمي. تمام؟ يبقى انا هجيب حاجتين انا بعرف اصنعهم في جسمي. السيرين امينو اسيد ده نون اسينشال امينو اسيد، بالميتويل كو ايه ده الاكتيف فورم اوف بالميتيك اسيد اللي هو الفاتي اسيد اللي بيتصنع بالدينوفو سينثيسيس اوف فاتي اسيد في جسمي. تمام؟ هدمجهم على بعض بانزيم اسمه سيرين بالميتويل ترانسفيريز. ادمج البالميتويل مع السيرين بالسيرين بالميتويل ترانسفيريز. هشيل الكو انزيم اي اس اتش اللي في اخر البالميتيك اسيد، وهشيل الكربون دايوكسيد اللي في اخر السيرين في وجود البي ال بي اللي هو البيرودوكسال فوسفات او فيتامين بي 6، بيرودوكسال فوسفات او فيتامين بي 6. وهضيف 2 هيدروجين من على النات بي اتش بلس اتش ونطلعها نات بي بلس. يبقى اول انزيم هدمج البالميتويل كو اي مع السيرين عن طريق سيرين بالميتويل ترانسفيريز، وده محتاج ان انا اشيل الكوانزيم اي اس اتش من اخر البالميتويل كو اي، واشيل الكربون دايوكسيد من اخر السيرين في وجود البيرودوكسال فوسفات او فيتامين بي 6، وان انا هاخد 2 هيدروجين من على النات بي اتش بلس اتش وهطلعها نات بي بلس. هدمجهم ادي سي اتش 3 دي والسي اتش 2 اول باي 14 دي من احنا عارفين البالميتيك اسيد 16 كربون، فدي سي اتش 2 اول باي 14 ودي سي اتش 3 ودي سي دبل بوند او، يعني دول كربونه وكربونه مع ال 14 بقوا 16. هحطهم هنا اهو ادي 16 كربون اللي هم ايه؟ ادي سي اتش 3 وسي اتش 2 اول باي 12 كده بقى 13 14 15 ودي 16. يبقى ده كده خلص مين؟ بالميتيك اسيد. بعد كده هنا هنزل بقى سي اتش، ما انا شلت الكربونه دي خلاص، السي او اتش دي يعني المفروض ان انا كنت اعمل دي كلها كده، دي كلها انا شلتها. تمام؟ خلاص. فانا لما اجي احطها هحط السي اتش ان اتش 2 هنا اهي، وهحط السي اتش 2 او اتش دول بتوع السيرين. يبقى ده لحد ده كده ده البالميتيك اسيد، ودول كده اللي باقيين من السيرين. ده الباقي من البالميتيك اسيد بعد ما شلت الكوانزيم اس اتش، وده الباقي من السيرين بعد ما شلت الكربون دايوكسيد. اللي انا كونته ده اسمه داي هيدروسفنجانين. اسمه ايه؟ داي هيدرو، لان السفنجانين في دبل بوند بين الكربونتين دول، يعني في هيدروجين وهيدروجين هنا زياده عن السفنجانين، فاسمه داي هيدروسفنجانين، يعني سفنجانين زائد 2 هيدروجين. تاني، اول نقطه دمجت البالميتويل كويل اكتيف فورم اوف بالميتيك اسيد مع السيرين عن طريق انزيم اسمه سيرين بالميتويل ترانسفيريز. شلت الكو انزيم اي اس اتش من اخر البالميتويل كويل، وشلت الكربون دايوكسيد من اخر السيرين في وجود البيرودوكسال فوسفات او فيتامين بي 6، واستلفت 2 هيدروجين من على النات بي، خليتهم بدل نات بي اتش بلس اتش عملت له اوكسيديشن وبقى نات بي بلس. كونت حاجه اسمها داي هيدروسفنجانين. يعني ايه؟ يعني في 2 هيدروجين زياده عن السفنجانين. بعد كده هشيل الاثنين هيدروجين دول الزياده على الفات، اخليه فات اتش 2، وهضيف فاتي اسيد برده من على الاكتيف فورم فاتي اسيد، اي فاتي اسيد بقى، عن طريق الاسايل كو اي اللي هو الاكتيف فورم فاتي اسيد، وهشيل الكو انزيم اس اتش بتاعه. ده عن طريق السيراميد سينثيز. يبقى انا هصنع سيراميد. ده كده هيبقى السفنجوزين الكحول وماسك في بوزيشن 2 بتاعه الفاتي اسيد ده كده بقى السيراميد. يبقى انا شلت الاثنين هيدروجين من على الكربونتين دول على الفات، وضفت الفاتي اسيد على بوزيشن 2 من على الاكتيف فورم اوف فاتي اسيد اللي هو الاسايل كوي. كده انا كونت السيراميد. يبقى انا كونت السيراميد باثنين انزيم، سيرين بالميتويل ترانسفيريز
دمجت البالميتويل كو ايه مع السيرين، شلت كوانزيم اس اتش مع البالميتويل كو ايه، وشلت كربون دايوكسيد مع السيرين ودمجتهم مع بعض عن طريق السيرين بالميتويل ترانسفيريز، كونت داي هيدروسفنجانين. بعد كده شلت الداي هيدرو دول الاثنين هيدروجين زياده على الفات، وضفت له الفاتي اسيد مع الاكتيف فورم اوف فاتي اسيد اللي هو الاسايل كو ايه عن طريق انزيم اسمه سيراميد سينثيز، يبقى هيصنع سيراميد اللي هو ايه باك بون اوف سفنجوزين ماسك فيها فاتي اسيد في بوزيشن 2. كده انا جبت السيراميد. تعالوا نصنع اول واحد اللي هو الوحيد السفنجو فوسفوليبيد اللي هو مين؟ سفنجومايلين. سفنجومايلين قلنا ازاي؟ قلنا احنا هو السيراميد ده عايزين نضيف على كربون 1 فوسفيتا وكولين، فوسفات وكولين بيز. طب استنى، هو مين الجليسروفوسفوليبيد اللي كان فيه فوسفيتا وكولين بيز؟ الليسيثين اللي هو الفوسفاتيدايل كولين، اول نوع من الجليسروفوسفوليبيد. الليسيثين او الفوسفاتيدايل كولين كان فيه فوسفيتا وكولين. هو الفوسفاتيدايل كولين عباره عن باك بون اوف جليسرول، فاتي اسيد في بوزيشن 1، فاتي اسيد في بوزيشن 2. هو بقى انا عايز دي الفوسفيتا والكولين بيز في بوزيشن 3. تمام. هجيب الفوسفاتيدايل كولين واخد منه دول هضيفهم على السيراميد واسيب الباقي. الباقي هيبقى ايه؟ جليسرول ماسك فيه 2 فاتي اسيد اللي هو داي اسايل جليسرول، جليسرول ماسك فيه 2 فاتي اسيد، والباقي هركبهم على السيراميد يتحول الى سفنجومايلين. يبقى انا اجيب السفنجومايلين منين؟ انت مش صنعت السيراميد؟ هات الجليسروفوسفوليبيد اللي فيه الفوسفيتا والكولين اللي انا عايزه. مين الجليسروفوسفوليبيد اللي فيه الفوسفيتا والكولين؟ الفوسفاتيدايل كولين اللي هو الليسيثين. هاته شيل من عليه الفوسفيتا والكولين، حطهم على السيراميد وارمي الباقي. الباقي ده داي اسايل جليسرول. لما ركبتهم يبقى ده السفنجومايلين. ايه السفنجوليبيدز الثانيه اللي هي ما فيهاش فوسفات اللي هي مش سفنجوفوسفو؟ عندي اثنين، السيريبروزايتس والجانجليوزايتس. دول بقى ايه؟ سفنجوليبيدز، يعني هم فيهم سيراميد بس ما فيهمش فوسفات. برضو بركب على كربون 1. في السيريبروزايتس هي عباره عن سيراميد بس كربون 1 ده يا اما فيه جلوكوز يا اما فيه جلاكتوز. فانا عندي نوعين من السيريبروزايت، يا اما جلوكو سيريبروزايت يا اما جلاكتو سيريبروزايت. جلوكو سيريبروزايت يعني هو سيراميد وكربون 1 فيها جلوكوز. جلاكتو سيريبروزايت يعني هو سيراميد وكربون 1 فيها جلاكتوز. طب ما دي سهله دي. ايه؟ هجيب الجلوكوز والجلاكتوز من الاكتيف فورم اللي هو مين؟ يو دي بي جلوكوز او يو دي بي جلاكتوز واركبه. صح؟ يبقى انت مش انت جبت السيراميد؟ هات لي بقى جلوكوزا من على الطبق بتاعها اللي هو الاكتيف اللي هو اليو دي بي جلوكوز او اليو دي بي جلاكتوز وركب الجلوكوز او الجلاكتوز. يبقى انا هركب جلوكو سيريبروزايت او جلاكتو سيريبروزايت. هو ده تركيب السيريبروزايت. تمام. النوع الثاني من السفنجوليبس اللي هي مش سفنجوفوسفو اللي هو الجانجليوزايت. ايه بقى الجانجليوزايت؟ قال لك برضه سيراميد اللي هو السفنجوزين ماسك في بوزيشن 2 بتاعه فاتي اسيد، بس في بوزيشن 1 ماسك فيه اوليجو ساكرايد. ايه الاوليجو ساكرايد ده؟ اللي هو من 3 ل 9 مويتز من المونوساكرايدز، ويستحسن يكون فيها سياليك اسيد واحده او اكتر. طب ده هجيبه منين؟ هو برضو الاكتيف فورم اوف اوليجو ساكرايد لازم برضو يبقى ماسك فيه يو دي بي. يبقى انا هجيب الاوليجو ساكرايد اللي انت عايزه ده متشيل على يو دي بي وهركبه برضو زي ما انا جبت الجلوكوز والجلاكتوز متشيل على يو دي بي وهركبه، هيبقى ده الجانجليوزايت. تاني، صنعت ازاي سفنجوليبيد؟ جبت البالميتويل كو ايه الاكتيف فورم اوف بالميتيك اسيد، جبت السيرين نون اسينشال امينو اسيد، ركبتهم مع بعض بانزيم اسمه سيرين بالميتويل ترانسفيريز. جبت هيدروجين من على النت بي، شلت اخر البالميتويل كو ايه اللي هو الكوانزيم اي اس اتش، وشلت اخر السيرين اللي هو الكربون دايوكسيد في وجود فيتامين بي 6 اللي هو البي ال بي او البيرودوكسال فوسفات. كده كونت حاجه اسمها داي هيدروسفنجانين اللي فيه 2 هيدروجين زياده عن السفنجانين. هشيلهم على الفات وهديله الفاتي اسيد من على الاكتيف فورم اوف فاتي اسيد اللي هو الاسايل كو ايه بانزيم اسمه سيراميد سينثيز. يبقى ده هيصنع سيراميد. السيراميد هو السفنجوزين الكحول وفي بوزيشن 2 بتاعه ماسك فاتي اسيد. عشان احوله لاي نوع من السفنجوليبيدز هنتكلم الاول عن السفنجوفوسفوليبيد. يبقى انا قلت ان انا لما اجي اصنع بعد ما جبت السيراميد عايزه اجيب منه السفنجومايلين. هروح اعمل ايه؟ هروح جايب الفوسفات مع الكولين بيز من على الفوسفاتيدايل كولين وهركبهم عشان يبقى سفنجومايلين. ده الوحيد السفنجوفوسفوليبيد. لو انا عايز اصنع سيريبروزايت هجيب الجلوكوز او الجلاكتوز على اليو دي بي وهركبهم، او هجيب
اوليجوساكرايد لو انا عايزه اصنع جانجليوزايتس. لو انا عايزه اكسر السفنجوليبيدز، الانزيم اللي بيكسر السفنجومايلين هو السفنجومايلينيز. الانزيم اللي بيكسر السيريبروزايد هو السيريبروزايديز. الانزيم اللي بيكسر الجانجليوزايد اسمه هيكساماينيديز. يبقى ده السفنجومايلين بيتكسر بسفنجومايلينيز، السيريبروزايد بتتكسر بسيريبروزايديز، والجانجليوزايدز بتتكسر بالهيكساماينيديز. اي ديفكت في الانزيمز اللي كونسيرند بالديجريديشن اوف سفنجوليبيدز بتعمل لي سفينجوليبيدوزس. تعالوا نتكلم عنها. lipid storage disease او سفينجوليبيدوزس ده معناه ان انا عندي انزيم ديفكت في الانزيمز المسؤوله عن اللايزوزومال ديجريديشن للسفينجوليبيدز. يعني السفينجوليبيدز دي المفروض بعد ما بتقدم بيحصل لها ريجنريشن، تتكسر ويتصنع حاجات تانية. فخلاص هي اللي قدمت دي المفروض تتكسر ويتصنع حاجات تانية، لان انا كده كده هصنع حاجات تانية. فلو انا مش عارف اكسرها كده بعمل accumulation. عندي 3 انواع بالنسبه برضه للاندر جراديويت ليفل. لو حضرتك عايز ديتيلز اكتر، حاجات تفاصيل جواها، انواع الباقيه، استاذن حضرتك تسيب ده في الكومنت وانا هقول لحضرتك بالتفصيل. دلوقتي السفنجوليبيدوز اللي انا هتكلم عليهم 3 انواع المهمين: نيمان بيك ديزيز، جوخر ديزيز، تاي ساكس ديزيز. تاني، نيمان بيك ديزيز، جوخر ديزيز and تاي ساكس ديزيز. جوخر ديزيز ده تايب 1 وده ما فيهوش جلوكوسيريبروزايديز اللي هو الانزيم الكونسيرند بالديجريديشن اوف جلوكوسيريبروزايدز. تايب 1 بيحصل في الادلت، بيبقى فيه هيباتوسبلينوميجالي، بيبقى فيه بانسايتوبينيا، بيبقى فيه باثولوجيكال فراكشرز. ده ممكن يكون الهايست انسيدنس فيهم. يبقى الجوخر ديزيز ده تايب 1 ما عنديش جلوكوسيريبروزايديز، عندي accumulation للجلوكوسيريبروزايدز، بيبقى فيه هيباتوسبلينوميجالي، بيبقى فيه بانسايتوبينيا، بيبقى فيه باثولوجيك فراكشرز. نيجي للنيمان بيك ديزيز ده ما فيهوش السفنجومايلينيز اللي بيكسر السفنجومايلين، بيبقى فيه تشيري ريد سبوت في الماكيولا. يعني انا لما ببص على الريتنا بلاقي فيها بالفندس اكزامينيشن يعني بلاقي فيها شيري ريد سبوتس. ممكن يحصل فيها بلايندنس، غالبا بيبقى فيها early death. برضه التاي ساكس ديزيز ده فيه ديفيشنسي للهيكساماينيديز المسؤول عن تكسير الجانجليوزايتس، برضه بيبقى فيه شيري ريد سبوت وبلايندنس وبيعمل early death. يبقى انا عندي الجوخر ديزيز ده ديفيشنسي في الجلوكوسيريبروزايديز accumulation للجلوكوسيريبروزايدز. النيمان بيك ديزيز ديفيشنسي في السفنجومايلينيز accumulation للسفنجومايلين. التاي ساكس ديزيز ديفيشنسي في الهيكساماينيديز accumulation للجانجليوزايتس. كلهم بما اننا قلنا السفنجوليبيدز بتبقى كونسيرند قوي بالنيرفز تيشو، فكلهم يبقى فيهم نيرفز مانيفستيشن وغالبا بيحصل فيهم early death. التريتمنت بتاعتهم ما عنديش بقى غير ان انا ادي الانزيم ده، اعمل انزيم ريبليسمنت ثيرابي، او ادخل على الجين ليفل واعمل جين اديتنج واعمل جين ريبليسمنت ثيرابي. وفي حالات البانسايتوبينيا ممكن اعمل بون مارو ترانسبلانتيشن. لكن هي من الامراض الصعبه والمانجمنت بتاعتها بتبقى صعبه قوي. زي ما قلت ده على الاندر جراديويت ليفل. لو حضرتك محتاج ديتيلز اكتر او الانواع الباقيه استاذن حضرتك تسيب ده في الكومنت وان شاء الله هجاوب على حضرتك. كده احنا خلصنا الفوسفوليبيد ميتابوليزم. اشوفكم الفيديو الجاي على خير ان شاء الله.